يبدو في يوم ما اعتقد شخص أن الكائنات الفضائية الخبيثة ستحاول في يوم ما غزو كوكب الأرض، وهذه هي الطريقة التي تم بها وضع برنامج الفضاء شديد السرية المعروف باسم سولار واردان في مدار كوكبنا. كان من الممكن أن يتم الانتهاء من مشروع مستقبلي بهذه السعة فقط بمساعدة التكنولوجيا الغريبة المتقدمة، سواء كان ذلك من الأعمال أو المصنوعات اليدوية المستعدة بالهندسة العكسية، أو من خلال المساعدة المباشرة المتلقاة من الأنواع الخيرة من الكائنات الفضائية التي تدعم على ما يبدو النوع البشري. بدأ برنامج سولار واردان الفضائي منذ حوالي 30 عاماً، ومنذ ذلك الحين تم تشغيله في مدار الأرض دون علم البشرية. قد يبدو الأمر بعيد المنال بعض الشيء، ولكن دعونا نلقي نظرة على ما وجده المخترق البريطاني داري ماكينون في عام 2001 على الرفوف الرقمية للجيش الأمريكي. بعد اختراق حوالي 100 محطة تابعة للجيش الأمريكي ووكالة ناسا بحثاً عن ملفات الحكومة حول الطاقة المجانية وغيرها من التقنيات التي يحتمل أن تكون مفيدة للجمهور، صادف ماكينون عائداً غير متوقع من المعلومات، ملفات سرية تشير إلى ضباط غير أرضيين، وكذلك معلومات حول عمليات النقل من الأسطول إلى الأسطول. أثناء بحثه استمر مصطلح آخر في الظهور أكثر من غيره، وهو مراقب الطاقة الشمسية. قال ماكينون: هناك بعض الأشخاص الموثوق بهم للغاية والمعتمد عليهم، كلهم يقولون نعم، هناك تقنية الأجسام الطائرة المجهولة، وهناك مضاد للجاذبية وطاقة مجانية مصدرها من خارج كوكب الأرض. هناك مجموعة استحوذت على المركبات الفضائية وهندستها بشكل عكسي. كان المتسلل ماكينون متورطا في مشروع إفشاء قبل اقتحامه غير قانوني لخوادم ناسا، وهي مجموعة غير ربحية تهدف إلى الكشف للجمهور عن معرفة الحكومة المزعومة بالأطباق الطائرة والذكاء الخارج كوكب الأرض وأنظمة الطاقة والدفع المتقدمة. يمكنك أن تتخيل المتاعب التي تسبب بها داخل مؤسسات الولايات المتحدة في ذلك الوقت تحت قيادة جورج دبليو بوش الذي كان رئيسا للدولة. بعدما أن حددت وزارة العدل الجاني، طلب اتهام لا يرحم. يزعم أن هذا كان أكبر اختراق للكمبيوتر العسكري في كل العصور، وبتسليم ماكينون الفوري. النتيجة إذا تم الرفق به من قبل المملكة المتحدة لا كانت ستحكم على المتسلل بالسجن مدى الحياة ودفع تحيز بملايين الدولارات. لحسن الحظ، بعد سلسلة من الإجراءات القانونية في بريطانيا تمت تبرئة ماكينون بسبب تغيير قواعد اللعبة. هناك معلومات لا يزال يملكها وكانت بمثابة ابتزاز تم منعه من الكشف عنها كنتيجة لصفقة، ومع ذلك لا يمكن لأي شخص نشر المعلومات التي تم الكشف عنها سابقا والتي تظل متاحة للجمهور حتى اليوم. إليك ما كشفه المخترق البريطاني عن أسطول الفضاء شديد السرية المعروف باسم سولار واردان. إنه يحوي العديد من سفن الفضاء ذات الخصائص المختلفة. هناك 8 سفن رئيسية ضخمة على شكل سيجار، وحوالي 40 سفينة استكشافية أصغر. يتم تشغيل الأسطول من قبل شبكة الولايات المتحدة البحرية وقيادة العمليات الفضائية أناناس أوسي مع مئات من المشاة البحرية الفضائية، يخدمون على متن 3 سفن تضم كل سفينة رئيسية حوالي 300 باحث وفني على ظهر السفينة. لا يعرف الكثير عن المرحلة الأولية لسولار واردان ولا الوكالات والشركات المشاركة في تمويلها وتصميمها، لكن الشائعات داخل المجتمع اليوفو تتحدث عن المساعدة المباشرة من الأنواع الغير بشرية. يتألف المستفيدون البشريون من مقاولي برنامج الميزانية السوداء المتعددين
في قطاع الفضاء الجوي في الولايات المتحدة، والذين يلتزمون بتوسيع مشروع سولار واردان. الدول الأخرى المساهمة في هذه المهمة السرية للغاية هي المملكة المتحدة وأستراليا وكندا وحتى روسيا مع أنها القطب المعادي، إلا أن البرنامج جعلها من المساهمين، لأن إبعادها سوف ينتج عنه سباق في هذا المجال وتصادم لا يخدم مثل هذا المشروع. الهدف هو حماية كوكب الأرض برمته. في عام 1993 ألقى بن ريتش الرئيس التنفيذي السابق لشركة لوكهيد خطابا في مركز جيمس خريجي جامعة كاليفورنيا في لوس أنجلوس حول التقدم في هندسة الفضاء المسجل خلال 40 عاما الماضية. قدمت الصورة الأخيرة نظرة خاطفة عن جسم أسود يشبه القرص ينطلق إلى الفضاء الخارجي، تليها كلمات حماسية التي تدعي أن لدينا الآن التكنولوجيا اللازمة لأخذ الكائنات الفضائية إلى منازلهم. لم يأخذ الجمهور بيانه كأمر مسلم به، لأن الأمر تعدى ما كنا نراه في الأفلام الخيال العلمي، ومع ذلك لم يكونوا على دراية بأن شركة لوكهيد تصمم وتصنع طائرات خارقة لأكثر من 70 عاما على التوالي. مع وضع ذلك في الاعتبار إلى جانب الابتكارات في التكنولوجيا التي نراها اليوم، فمن الطبيعي أن نفترض أن شركة لوكهيد مسؤولة أيضا عن أجهزة طيران مستقبلية أخرى لم نسمع عنها. لقد مر أكثر من 20 عاما منذ أن تفاخر بن ريتش بإنجازات شركته، وإذا كان تصريحه صحيحا فلا يمكننا إلا التكهن بإمكانيات الأجهزة الحالية. هل ينبغي لنا إذن أن ننسب الفضل إلى الشركات المصنعة الأرضية للعدد الهائل من مشاهدات الأجسام الطائرة المجهولة في السنوات الأخيرة؟ هل الصحون الطائرة جزء من مأمور الطاقة الشمسية سيء السمعة؟ إذا كان الأمر كذلك فإن وجود برنامج فضاء فائق السرية يتجاوز بكثير خيرنا البشري من شأنه أن يفسر بالتأكيد عددا من الأشياء على هذا الكوكب، وبالطبع تلطيخ سمعة كل شخص يصنف على أنه صاحب نظرية مؤامرة. هذا ما تم تسريبه، وحتما ما خفي أعظم.